فيديو جديد للغوالي. كل ولا كل. شو حفيظة حفيظه. شو مسمى تاعك داير؟ لطيفة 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 لطيفة، ابوي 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 ابوي. المهم يا غوالي، المحاجب بألذ طريقه، غير تبع كاع ما تعيش، غير ساهلين وك غير ساهلين. البسينه rose bonbon، السميد والفرينه، ايا وتجيب حاجة عبر بها، طاس، كياس، قوطي، اي حاجة عندك، المهم عبر بها. كي دير زوج شوية تاع سميد رطب، دير شوية واحدة تاع فرينه، ايا ودير لهم الملح من شان صحتكم يا غوالي. ايا وشغل هكا واسيهم، رونهم بيدك هكاك، خلط. ايا وتجيب الماء وقعد غير خلطهم، ما تعرك ما تعجن ما شد الخاتم هذاك جد بوه. المهم ما تعرك ما تعجن ما تعيي راسك. انا هذه الطريقة شفت على ام وليد وقالت لك يا ودي حاجة عظيمة نديرها انا والغوالي ادمر. المهم لما كيما هكذا تجيب الماء سخون، خاص الماء يكون سخون مليح، وتجيب sachet ثاني جاية خوخيه باردة كيما الباسينه كيما كيتشابهوا. ايوا ودير ذيك العجينة في وسط ورفدها شغل بماها كيما هكذا باش تطلق روحها كيما هكذا، وخليها كي تسيبها كيما خليها واحد نص ساعة ولا 45 دقيقة، كي شغل تعجن روحها كيما هكا جبدها. شوف يضرا يضرا ام وليد، لا ما صلحتش، قست شو قسام الخاتم هيك. وحستها مازالت شوية غوالي، مازالت شوية، مازالت. جيب لها الماء وزيد عجن شوية، غير عجن شوية. هذا شفت على ام وليد، هذه هذا خاطيني. يا ام وليد وما درتي فينا، وحشتني ام وليد. معليش زيد عرق صاحبي شوية، هو كان ربي على ام وليد. لا وقرا مليح. ما راه تضحك عليا. ما راه تلاصق روحك. انا اللي عجنتها واحد 5 دقائق برك، هي في الاول على بالكم خليتها ناشفة، ما كثرتش الماء، كون كثرت الماء ما تعجنش كاع. المهم كيما هكا كي تشوف عطرات بالخف، عجنتها 5 دقائق صاي. مباشرة الى التكوار يا غوالي. المهم غرفيه دير فيها شوية زيت محركات وخدم كيما شغل بولايطات كيما هاك. كور. voilà كيما هاك، عينك ميزانك كدمر وصاي. انا خرجوا لي 6. المهم انت دهن كلش بالزيت، من التحت من الفوق دهنها كاع بالزيت. ايوا وتجيب sachet كيما هكا، ما عندكش السيلوفان جيب ال sachet اللي جات، ما ديرش ال sachet الاسود برك. ايا وخليهم يرتاحوا. نروحوا نخدموا la sauce تاعنا، بصله طماطيشه 3 حبات ثوم وقرن فلفل وطبسي اللي نديروا فيه الخضرة تاعنا. البصله قشرها، شان نوريك تقشر البصله، قشر جد البصله وصاي، زيد قشر الثوم، نقي الخضرة تاعك، روح اغسلها ورجع. نروحوا المقله. جات المقله، لا، المقله بلا يد، المقله العجيبة. دير فيها شوية زيت محركات اللي زيت النم اللي زيت النم الدين هذاك، وقطع كيما قطع مربعات مربعات كي تكره ان شاء الله وخلاص ادمر وصاي. الثوم قلت لكم غير راسو جد ماليها ودمرها وصاي، هي طيبة طيبة. ايا والفلفل اللي ما يحبش الفلفل ما يديرش الفلفل، دبر راسك شغلك انت راح تاكلها. الطماطيش كي جات مش طيبة، قريب تحرقت. كي تحسها قريب تحرق كيما زرب زرب عصر عليها طماطيش باش ما تحرقش وما تقطع طماطيش في خاطرك. ايوا كيما مريقله. ايوا خلط خلط شوية طماطيش تاع قوطي، ايه حقتهم ما تقولوا تاع الباطه، ادمر وصاي شوية فلفل كحل مشان صحتكم يا غوالي، والملح الملح ثاني غدمر. ايوا خلط، هذه هي la sauce تاعنا، خليها تطيب صندوقو. المهم غاولي خلوا la sauce طيب، نروح نحكي لكم فيديو على الخص بلي هاي داروا في الكوزينة تاعنا هذه، من بعد ندير لكم فيديو كامل على الكوزينة. المهم روحوا شوفوا معنا الاعلان هذا، وما تنساوش قلوب وحب وجماجم، ومن بعد نتلاقاو في la sauce. هيا l'équipe تهلاو. المهم يا غوالي جبنا لكم ديكور بزاف شباب، وين ما ديروا جي restaurant، cafétéria، pizzeria، salon، كوزينه، couloir، داركم، دار جيرانكم، دار بلديه، دار الشرع، غرفة حفظ الاموات، في الكوستيمات وجيب عمي الديكور هذا، خاطر الديكور شباب بزاف كيما راكم تشوفوا ما شاء الله، و les couleurs كامل كاين فيه، الاحمر الابيض ال gris الاصفر الاخضر النيلي transparent، transparent وما كاش شوا، اي couleur دايرو في راسك كاين، تسمى les couleurs كامل كاين. والمادة الاولية تاعو يا l'équipe صحيحه بزاف، هي ال monocouche. كاين اللي ما يعرفوش ال monocouche مادة تريزيستي كلش، عندك شمخو بالماء، حكو، كيسلو، دوشلو، هبطوا لا مدرك يعوم، ديه معاك الحمام عرب، المهم ما يصرى له والو. وديكور داخلي وخارجي، تسمى يصلح الداخل ويصلح برا، خاطر ما يتاثرش بالعوامل الطبيعية، تسمى الماء، l'humidité، السخانه، البرد، الضرب، السكن، طيح العظم، يريزيستي كلش. تسمى كي تخدم الديكور هذا تهنى من اليوم القيامة، ماشي يوم القيامة شو يطول ما يصرى له والو. الديكور شباب بزاف، وهذه الخدمة اللي شفتوها les vidéos كامل الخدمة تاعي يا غوالي، تسمى انا نعطيك ال garantie تاع الخدمة هذه. وكاين بزاف ناس خدمنا لهم، تسمى اللي كنت في الجزائر العاصمة وضواحيها ما نروحش كاع معاك، انا نبعثك لاي chantier، روح شوف الخدمة وهضر مع الناس اللي خدمت لهم. الحمد لله يا ربي خدمتنا تشد علينا والناس اللي خدمنا لهم، والحمد لله يا ربي. وعييت تبع عمي هم باتوا غير نحضروا. المهم يا غوالي بلا ما نطولوا الهضرة، اللي يحب يتواصل معنا على الديكور هذا يتصل بيا على الرقم هذا 0699 89 24 06، ولا على الفايبر ولا الواتساب الا لقيت الرقم تاعي مشغول. وتنبعد. المهم هاي السلام عليكم. هاي ما شاء الله، يعني chaque fois تكون عندي décoration تاع fausse brique انا نعيطو directement parce que على بالي هنيني. الحمد لله الله يبارك. يا ماني ها واش راني نحوس، بارك الله فيك. نروح نغيب سمانه في شغل واحد اخر نعاود نولي نلقاها كيما حوس. الحمد لله يا ربي. هذاك هو الصح. هذا هو ال fausse brique تاعنا غوالي. المهم شي شوية راهي طابت، نروح نجيب هذيك الحديدة اللي نطيبوا عليها ونجيو نخبزوا. دير abonner، دير abonner، دير abonner. نجبدوا لا الشكشوكه، شعر النار، ايوا الخبيز. المهم بعد اللي ارتاحت ساعة و la sauce تاعنا تكون طابت، روح مسها غير بالعقل، غير بالعقل، بالعقل كيما هكذا. ايوا دهن مليح بالزيت، بالزيت دهن مليح مليح. ايوا ولا كنت تخدم maçon كي حالتي ويديك مفلقين، ادهنها بالفازلين، بالفازلين. المهم دهنها مليح كيما هكا وخبزها كيما هكا غير بالعقل، كيما هكا غير بالعقل، ساعفها. مليحة هكا. مليح. هادي ما يهمنا الشكل، صح في البنه. يضرب يضرب. والله لا هكذا جات مليحه. شوف كي رقيقه تقول ورقة ماصه. ود عمي هاو شابين نزيدوها. هذه تبان لي راح تجي كي المصران، بصح تبقى راسك. انا ما باش تشجعني وتطلع لي ال moral جاي حدايا وتضحك. المهم لهنا شوف l'équipe، la sauce كي شغل جات ناشفة شوية وقروا البصل هذاك خشين. normalement حساب ما شغل ما عجبتنيش la sauce بزاف، بصح بنينه، البنه بنينه. شاوا الشكل جات déformée بزاف. المهم طبقها كيما هذه مش دير لها هاك وصح. هذيك الزائدة الدوديه. كبروها شويه. المهم انت ما تنساش راك تخدم وتدهن فيها بالزيت، دهنها مليح، ارفدها. اوبلا. المهم même ذاك الباب ولا الحديدة ولا الطولة خاصك تكون دهنها مليح بالزيت، خاطر باه ما تشرفطلكش. خاصك دهنها من الفوق ومن التحت بالزيت باش ما تشرفطش. كيما هكا اقعد قابلها ثاني، ما تغفلش عليها باش ما تحرقلكش. كيما هكذا اقعد قابل، راك طيب في الاولى من هيك وراك توجد في الزوجة من على جهه. toujours ما تنساش الزيت، الزيت ديرو في كل بلاصه، على ال faïence اللي تخدم فيها، على الطولة هذيك، في يديك، surtout لو كانوا يديك مفلقين. المهم راك قابل كيما كان، الاولى صاي طابت، الزوجة صار شفتو راه قريب توجد. صاي الزوجة دير هذيك الشكشوكه تاعها. انا لهنا ديك الشكشوكه قلت لكم جات ناشفة شويه، normalement نزيد لها شوية ماء. المهم قيس ال deuxième هيك ربحها مليح، عندك تولي تقبلك. تعرفوا العقلية l'équipe، ما صبرتش، ما صبرتش. الله غالب، يقول لك اللي فيه نقا ما يتنقى. انا لازم ناكل وانا نطيب ما كل ولا كل. déjà يقول لك même الحاجة بيتاكلوا سخون. مسمن تاع شو مسمن تاع يدير. ولا غير جربوهم اخاولي، جاو هايلين يا ودي، بنان كاع. شوطتني هنا على جد مواليها، جاو بنان وهايلين وشغل ما مش جايين ذوك اللي يتكسلوا هذوك. شوف غير شوية تفتت، ها خفيف. كاين ذوك اللي بعمل ذيك تجي داير ال chambre à air تتكسل وصاحبك يكسل ويا ربي لا قطعتوها. المهم اقعد خبز كيما كور ربع طيب كول، كور ربع طيب كول، ها زيد طيب ادمر برك. المهم نقول لكم حاجة بحكمتهم كي تاكلوا سخونين، ادمر ادمر وزيد واحدة وزيد، voilà هكاك صحيت يا بالي. voilà غوالي في صحة الغوالي. اللي انا خاصني الشكشوكه، شغل انا كملت لي الشكشوكه قبل الكويرات هذوك. ايا مازال لي بقيت ثلاث كويرات ولا كنت نزيد لهم شوية شكشوكه. زيد واحدة هكذاك، ادمر طماطيش اضرب، voilà تحية الماكلة غوالي، والله لا تحية الماكله. انا لهنا الشكشوكه في الاول قلت لكم جاتني شغل ناشفه، لهنا حنزيد لها الماء l'équipe، استنى نزيد واحدة ومن بعد سير يرحمها ربي. voilà المهم غوالي هذه الشكشوكه زيدوا لها الماء، زيدوا لها شوية بالماء. انا في الاول ما زدتش، بصح نتوما زيدوا لها الماء، خاصها تكون دايرة كيما هكا مطلوقه شوية. ايا وزيد هذه الخبزة التالية، الله اعلم. شافوا اللي كيفاش جات خرجت la sauce ال deuxième خير من الاولى. هذه عمرتها مليح، كمتها ب la sauce والحار وكاع هذيك تاع المتحدث. voilà طيب اقلب هات الهون. ايوا بقاو لي زوج راح نديرهم مسمن، هذوك بقاو زوج الاخرين بغيت نديرهم مسمن، تسمى المحاجب للعشاء ولا المسمن للفطور. voilà طبقها كيما هكذاك، زيد طبقها كيما هكا، زيد طبقها، عرضها، عاود اقلبها. انا طبقتها على 8 باه تجي مورقه مليح، هما يطبقوا على 4 برك المسمن. voilà هاي طابت المسمنه، هاي اللي كي دايرة، شوف كي مورقه، شوف لاصقه شوية بصح هاد مرة صحيتو نقولوا مورقه. ها المحاجب، ها المحاجب. شوف المحاجب كي دايرين، شوف الهضرة. والله يا غوالي غير هايلين. المهم ديروا قلوب وحب جماجم كذا، نتلاقاو في البغرير ان شاء الله. هاي السلام عليكم. غوالي وما تنساوناش متابعه على الانستغرام، الله يستركم خاوتي. هذا هو الانستغرام يماني تيريويت artiste كيما هو مكتوبة ولا راهو فوق في ال bio. والفيسبوك تاعي هو يماني علي فيه 226 K. الاخرين les faux comptes يا غوالي، لو يتابعني فيسبوك واحد اخر ماشي تاعي. واليوتيوب يا غوالي راني راح ندورها يوتيوب parce que التيك توك كرهت مجدبوه، كل مرة انتهاء، كل مرة حظر، كل مرة نحولي compte. راني راح ندورها يوتيوب، ادخلوا لنا اليوتيوب وديروا متابعه، غادي الفيديوهات كامل نحطهم ثم غوالي. هيا تهلاو في روحكم، هيا السلام عليكم، هيا صحاي ادمري.